كيكة الخلاط. بخلاط فكير الكهربائي راح اضيف برتقالة كاملة، 2 بيضة بحرارة الغرفة، كوب شكر كامل، كوب حليب سائل، ربع كوب زيت، قليل من الفانيلا السائلة، وذرة ملح. وراح نخلط كل هاي المواد السائلة بالخلاط. كوب ونص طحين، عليهم ظرف بيكنج باودر، انخلهم واضيف عليهم الخليط السائل، ونخلط كل هاي المواد ونقلبها، ويصير عندنا خليط الكيك جاهز. قالب الكيك، بخاخ زبدة، أضيف الخليط وأدخله فرن حامي الرف الوسط، حرارة 180، نار من أسفل فقط، تاخذ 45 دقيقة وتطلع عندكم جاهزة بهالشكل. ريحة البرتقال تعط وهشة وطيبة، وما بيها أي مرارة برتقال أو زفارة. ويا الكيك راح نسوي عصير بطيخ، ضفت له قليل من الحليب والشكر، وناخذ ثلج من ماكينة صنع الثلج من فكير، خرافية ونقاد بالصيف، ونخلط العصير ونقدمه بهالشكل هذا، وبلف عافية.